يحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت ويحسب أن لم يره أحد. سبحان الله سبحان الله. سبحان الله سبحان الله. في يوم ذي مسغبة يتيما ذا
بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله ألم نشرح لك صدرك سبحان الله وطور سينين وهذا البلد لقد خلقنا الإنسان في أحسن ثم رددناه أسفل الله ما شاء الله صدق الله ما شاء